مرحبا حبايب قلبي، يسعد اوقاتكم. كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اهلا وسهلا فيكم جميعا بقناتي سوسة رشيد تي في، واهلا وسهلا بكل مشترك جديد انضم للقناه. فيديو اليوم مثل ما لكم شايفين انا رحت سوقت واشتريت حل كوفرليه مثل ما لكم شايفين هون بالصوره. هلا بصراحه مثل ما موجود بالصور، اللي موجود بالصور مثل ما لكم شايفين بتيجي احلى من يعني من الحقيقه. هلا هون مثل ما لكم شايفين ها هي الكوفرليه اللي اشتريته لغرفه النوم. هلا بتعرفوا نحن بألمانيا يعني موديلات قليلة اللي تشوفوها، يعني بدك توصي اونلاين، كل شيء اونلاين. يعني اللي حابب مثلا يشتري هيك موديلات عرايسي او يعني ما بتشبه موديلات كلاسيكية. حبايبي عندي ضوء غرفة النوم لونه أصفر، فلذلك اللون ما بيبين كتير منيح هون، بس لونه على الطبيعة كتير حلو، كتير بجنن. وبصراحة أنا حبيت هالموديل كتير. هو لونه جاي لونه بيج، يعني بيج مع ذهبي مثل ما انتم شايفين، لونه كتير حلو. اشتريته من محل تركي عنا هون موجود بألمانيا. وأكيد الدنيا أذواق. هلأ في ناس بحبوا هيك موديلات وفي ناس بحبوا الموديلات الكلاسيكية. واكتبوا لي بالتعليقات شو رأيكم بموديل هالكوفرليه. وهلا هون حبايبي انا حضرت فخاد دجاج بالفرن مثل ما انتم شايفين، وانا عامله مسبقا فيديو خصوصي عن طريقه تحضير فخاد الدجاج بالفرن. اللي حابب يروح يشوفه ويشوف كيف طريقه تحضيره كمان حبايبي. وهون عامله انا نفس الطريقه يعني. وهون عم برش له زعتر بري يابس مثل ما انتم شايفين، كتير طيبه. وحطيت له كمان زيت. وهون حطيت بطاطا كمان، كم بطاطاية حطيت له، وبصل كمان مثل ما لكم شايفين حبايبي. هلا راح احطه بالفرن على درجة حرارة 200 من فوق ومن تحت، راح اشغله. وعن جد يعني اللي بده يجرب هالطريقة كتير طيبة. وعلى فكرة لا وسع حطيت له صاي ملح ليمون، نسيت اقولكم حطيت له ملح ليمون كمان. ملح ليمون بيعطيه سر النكهة الطيبة للفخاد. وهلا هون رح بلش بعمل السلطه. مثل ما انكم شايفين عندي بقله، خس، بندوره، بقدونس، وعندي خيار هون. هلا السلطه كيف ما بتحبي بتقدري تساويها كمان. السلطات انا بحب اعمل السلطه يعني تشكيله من كل الخضروات. واكيد اللي بضيف نكهه طيبه لهالسلطه هي البقله كتير طيبه. وانا نادرا هون يعني بالمانيا محل مالي ساكنه لاشوف البقله كتير طيبه. وهلا رح نبلش بتتبيل السلطه. عندي هون خل ابيض طبعا، واذا بتريدوا خل تفاح تستخدموا كمان، واي نوع خل مو مشكله. مثل ما لكم شايفين هلا راح اضيف له البهارات. عندي هون الزعتر بري يابس، بتعرفوا الزعتر الاخضر طيب، انا بستخدمه كتير الزعتر البري. وعندي هون توم مجفف بودره. وعندي هون ملح ليمون، وعندي ملح كمان راح نضيف له ملح كمان. وهلا التتبيله البهارات يعني انتي حرة مثلا شو بتحبي تستخدمي، يعني انتي حرة، الدنيا اذواق كمان. وهلا صارت السلطة جاهزة. وهلا رح نبلش بتحضير كريم توم حبايبي. كريم توم، لنعمل كريم توم نحتاج لهون انا عندي هون 6 قطع 6 فصوص توم مقشرتهم مقطعتهم. وعندي هون 3 بياض بيض. وعندي هون رح نضيف له رشة ملح كمان. وعندي هون عصير ليمون وحدة. ورح نحتاج كمان هلا للزيت النباتي مثل ما لكم شايفين. هلا الزيت مو محدد، لنشوف هلا قديش بيحتاج البيض للزيت حبايبي. هلا رح نضيف المواد مع بعض. رح اضيف هون الثوم، ورح اضيف بياض 3 بيضات مثل ما لكم شايفين. ورح احط له رشة ملح. ورح احط له كمان عصير ليمونة. ورح نبلش نضيف هالمواد كله بالمكسر الكهربائي مثل ما لكم شايفين قدامكم المكسر الكهربائي.
وعن جد تطلع روعة. يعني هون أنا أول مرة بساويها بالمكسر الكهربائي، بالعادة بعمله بالخلاط الكهربائي تبعت الفواكه، خلاط الفواكه أو الكوكتيل. هالمرة شوفوا يعني عن جد بخلال ثواني البيض والثوم والملح وعصير الليمون صار على شكل كريمة. هلا رح تشوفوا النتيجة روعة كتير. وهلا حبايبي راح اضيف الكريم جوات هالتقلي اللي قدامي تبعية المقاسات، لانه راح اضيف عليه الزيت وراح ارجع اخلطه كمان. اخلط المكونات مع الزيت مثل ما انتم شايفين هلا شوي شوي. حبايبي هلا كمية الزيت عندي هون مو محددة، لانه بضيف الزيت لبياض البيض لبين ما يتشكل معي على شكل كريم توم. وخلوكم معي للاخير حبايبي وشوفوا النتيجة كيف طلع معي كريم توم. وهلا حبايبي مثل ما لكم شايفين شوفوا كيف طلع معي، شوفوا كيف النتيجة، كيف طلع معي كريم توم. طلع شكله يعني شكله مثل شكل المحلات، حتى طعمته يعني طعمة كريم توم تبع المطاعم. عن جد نكهة كتير كتير طيبة ولذيذة، وبنصحكم تعملوا على نفس الطريقة وما راح تندموا حبايبي. هلا هون راح اقلي البطاطا مثل ما لكم شايفين. هالبطاطا كتير طيبة، بجيبها من عند آلدي وموجود عند نيتو وعند ريال وعند أي سوبر ماركت بألمانيا. عن جد نكهته كتير كتير طيبة، وبينقلى يعني خلال دقيقة دقيقتين كمان. وهلا راح اضيف له مثل ما لكم شايفين زعتر بري يابس كتير طيبة، وراح اضيف له ملح. انا بستخدم الزعتر البري كتير بتحضيراتي للاكل كمان حبايبي. هلا مثل ما لكم شايفين هون استوت معي الطبخة وطلع يعني طعمته روعة وشكله كتير كتير بشهي حبايبي. وحبايبي هلا وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ولايك حبايبي عشان يصلكم كل شي جديد. وهلا بتمنى للجميع الصحة والعافية ورياحة البال، وهلا بقلكم سلام.